cmd. منحمل انستابوت، هالأمر موجود بالدسكريبشن تحت. ملف البايثون والملف اللي فيه الصورة اللي بدنا نرفعها على الانستغرام. أول شي بنعمل بوت، البوت بيسجل دخول اسم المستخدم وكلمة السر طبعا على الانستغرام. بنفتح الملف اللي اسمه img اللي كنا حاطين فيه الصورة اللي بدنا نرفعها. بنرجع لهي بعدين، نجي لهون الاي يساوي 1. طالما الاي أصغر من المليون حيضل يكرر هذا الشي. البوت اللي عرفناه فوق يعمل ابلود فوتو، الصورة اللي كنا مسمينها 1 2 3 مع الكابشن تحت الصورة يكتب هاي مثلا. لكن في كل مرة بيتم رفع الصورة بيتحول اسم الصورة من 1 2 3 ل 1 2 3 دوت ريموف مي. فنحن لازم نعدل هذا الشيء ونغير الاسم من ريموف مي ل 1 2 3 دوت جي بي جي مشان نقدر نرفع الصورة. فبنجي لهون رينيم الاسم القديم اللي هو دوت ريموف مي الى الاسم الجديد اللي هو 1 2 3 دوت جي بي جي، وبرجع بعيد وبتم رفع الصورة مرة ثانية وثالثة ورابعة. من المرة الماضية إذا كان بقيان الاسم دوت ريموف مي، هون نحن شلناها وعملناها دوت جي بي جي. وهون كل ما نشغل الكود بالبداية لازم نحذف ملف config مشان يشتغل الكود معنا.